السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه مع بعض النهاردة؟ ان شاء الله فيديو جميل جدا. كان في فيديو سابق لنا على القناة، قديم جدا، بيتكلم عن وصفة العسل الأسود بالليمون لعلاج الكحة والسعال عند السيدة الحامل وطرد البلغم. وفعلا الوصفة هايلة جدا عن تجربة، وكمان مفيدة جدا للأطفال. طيب، جالنا تساؤلات كتير محتاجة ان احنا نجاوب عليها. هنبدأ نجاوب عليها في الفيديو. اتمنى من الله ان الفيديو النهاردة يلاقي استحسانك، واتمنى من الله ان هو يكون عند حسن ظنك. بس في بداية الامر، اللي مش مشترك في القناة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد وحصري من القناة بإذن الله. يلا بينا نبدأ الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. قلت لك يا حبيبة قلبي، الوصفة اللي كانت معانا أو السابقة اللي كانت معانا وصفة سهلة وبسيطة. كانت عبارة عن معلقة عسل أسود بنعصر عليها الليمون وبنتناولها صباحا ومساء. كانت هذه الوصفة طبعا مفيدة للحامل، وكمان مفيدة للتخلص من السعال بالنسبة للأطفال كمان، وبتقوي المناعة، لأن زي ما احنا عارفين إن العسل الأسود غني جدا بعنصر الحديد، وكمان مضادات الأكسدة والفيتامينات والمعادن. يعني مفيد جدا سواء للكبار والأطفال. هنبدأ بقى. جالنا تساؤل، أول تساؤل جالنا في الفيديو هو الكل في الدول العربية ما كانش يعرف يعني ايه العسل الأسود، أو أسماءه مختلفة تقريبا عن عندنا في مصر. فالتساؤل اللي جالي هو اسمه ايه، او كان في خلط ما بينه وما بين دبس الرمان، وفي خلط ما بينه وما بين مكونات اخرى. فانا النهارده حابه ان انا اقول لك يا حبيبتي ان العسل الاسود زي ما انت شايفه كده لونه بني وقوامه لزج، وطعمه مسكر جدا. يعني هو اصلا مصنوع من قصب السكر، او هو نتيجة تكرير قصب السكر. زي ما انت شايفة كمان لونه بني، وده اسمه في بعض الدول العربية دبس السكر، لانه مصنوع من قصب السكر. اسمه دبس السكر مش دبس الرمان خالص. ممكن اماكن تواجده احنا عندنا في مصر بيكون متواجد في السوبر ماركت وفي المولات الكبيره، يعني فانت اكيد هيكون موجود عندك برضو في المناطق دي. العبوة بتاعته اللي انا بستخدمها باستمرار زي ما انت شايفة اهي، مكتوب عليها من اجود انواع قصب السكر، غني بالحديد ويدعم جهاز المناعة. فطبعا زي ما انت شايفة كده حاجة مفيدة جدا. المفروض ان انت كأم ما يخلوش بيتك منها، لانه طبعا اطفالنا محتاجين حاجات تزود مناعتهم. زي ما انت شايفة ده العسل الأسود أو الملاص زي ما انت شايفة، أو دبس السكر أيا كان اسمه، لكنه ناتج من قصب السكر يعني. ومنتج غني بالحديد زي ما قلت لك. عليك ان انت تتناوليه في فترة حملك، لان طبعا هو افيد بكتير من او هيكون اسهل بكتير في الهضم من الادوية او الحبوب اللي احنا بناخدها. انا اعتمدته في فترة حملي، كان جميل جدا وزود عندي يعني نسبة الحديد في جسمي. انا ما بيخلوش بيتي منه بالنسبه لي او لاطفالي، بيزود المناعه، وكمان طعمه ومذاقه جميل. دي نصيحتي ليكي وده اسمه. اتمنى من الله ان الفيديو النهارده يلاقي استحسانك. استودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه. اترككم في رعايه الله وامنه.